وكما هكا. بالنسبه لي اني ديجا البريزون هكا ديجا قاعد يتبع، واللي ني با انتريسي ني با انتريسي. فهمت؟ اني ديجا هما يسكروا نحن. اني ديجا مع الجروب الاخر خليت لونجسترمون. اما باش نبقى اني مره واثنين يسكروا في الميكرو دونك سي بون هكا نفسر اني ما يقلقنيش، خليهم يسكروا على الميكرو فعقلهم. باهي دونك انت ديجا ماديموزيل ديجا هاك شنو هو اللونغاج دو ديفينيسيون دو دوني؟ باش نفسر باش نفسر. ماديموزيل اللي قالت احنا شنو مشكلتنا ودرا شنو، ماديموزيل انت ديجا حاضره واني ان شاء الله ما نتعدى حاجه كان نفسرها. دونك جو سوي سيغ انك ماكش باش تستحق باش تعاود تمشي لونجسترمون. احنا نخليه في لونجسترمون للعباد اللي ما تنجمش تكونيكتي، فهمت؟ مش للعباد الحاضرين. مادام احنا نستحقوا راه. لا لا بقدر ربي ما تستحقوش، عندي ثقه فيكم. ما مادام في الاعاده يفيدك. اي تقرا الكور تو سامبلومون. ما تفهمش حاجه يجيني ولا اسالني تو نجاوبك. ابعث لي ما يكون مثلا. اوكي با بروبليم. باهي دونك نيفو لوجيك او لونغاج دو ديفينيسيون دو دوني. هو شنو معناتها لونغاج دو ديفينيسيون دو دوني؟ نعمل هيك الكرياسيون دي تابل بتاعي. كل تابل شنو عندكم كلي بريمير، شنو عندكم كلي فرانجير، معناتها نديفيني لي كونترانت اللي عندي، شنو لي زاتريبي اللي موجودين في كل تابل انسي دي سويت. هذاك شنو معناتها لونغاج دو ديفينيسيون دي دوني. نسبريمي كولون، نعمل موديفيكاسيون على كولون. تو نشوفوهم ديجا انتوما هذوما لونغاج دو ديفينيسيون دي دوني دي مانيبيلاسيون دي دوني. جوست راهو معناتها هاكا تعرف اللي ثم ليكسبلواتاسيون دي لا باز دو دوني وباش نوا تصير، فهمت؟ اما باش نشوفوهم ان شاء الله في الدوزيام اني، فهمتوني؟ باهي اللونغاج دي مانيبيلاسيون دي دوني. اللونغاج دي مانيبيلاسيون دي دوني شنو تعمل لي؟ هي يا اما كونسيتاسيون دي لا باز دو دوني والا mettre à jour une base de données. Ou mettre à jour une base de données يا اما نعمل insertion دي ليني ولا دي تيب ولا دي enregistrement، نفس الكلمه معناتها. نعمل modification ونعمل suppression. هذه نحكي في المانيبيلاسيون دي دوني، نحكي في لي زونريجسترومون، وفي الاول نحكي على الستركتور تاع لي تابل بتاعي. معناتها شنو لي كولون اللي عندي، شنو اسم التابل، شنو الكري بريمير دو شاك تابل انسي دو سويت. في اللونغاج دي مانيبيلاسيون دي دوني نحكي على لي زونريجسترومون. كي نقول اون انريجسترومون ولا ان تيبل هو يمثل لي لينيا في الباز دو دوني ريلاسيونيل. نحكي لهنايا خاطر حتى الفرق ما بين التيب تاع الجي بي دي ياثر على النيفو لوجيك كيف انه باش يكون. باهي دونك هذه المانيبيلاسيون دي دوني. gestion de la confidentialité, sécurité ou maintien l'intégrité. لهنا عندنا اللونغاج دو كنترول دو دوني LCD. LCD هذه جست نعمل الكنترول معناتها نوفو confidentialité intégrité ainsi de suite. باهي نتعدوا للنيفو فيزيك. ديجا قلنا النيفو اكسترن هو لونسون معناتها الفيو بتاعي شنو باش نرى لي زانترفاس. النيفو لوجيك هو l'exploitation de la base de données. والنيفو فيزيك هو comment gérer sur mémoire secondaire. معناتها اني لي دوني بتاعي physiquement comment elles vont être présentées. Partage de données et gestion de la concurrence d'accès, reprise sur panne, distribution des données, interopérabilité, accès au réseau. معناتها في النيفو فيزيك باش نشوف حكايه الكونكورونس داكسي، comment gérer les concurrences d'accès, comment partager mes données, باش نشوف النوسيون d'index, النوسيون دي شيما, reprise sur panne، حاجات هذوما الكل. ريتو احنا في البارتي هذه كل باش نخدم السيستم دي جيستيون دي باز دي دوني. شنو باش نشوفوا في السيمستر 2 في البريمير اني؟ جوست باش نشوفوا لا كونستركسيون دي باز دي دوني، معناتها كومون كونستروير اون باز دي دوني. معناتها مانيش باش ندخل في النوسيون دي اس جي بي دي، ماناش باش نصنعوا اس جي بي دي احنا، نو اون فا كونستروير اون باز دي دوني. والباز دي دوني بتاعي باش تكون وي يا اس جي بي دي بالضبط شنو معناتها؟ سيستم دي جيستيون دو باز دي دوني.
abréviation Ok, madame. système de gestion de base de données. Ouais. les trois niveaux هذوكم في الاس جي بي دي ولا في في الباز الاس دو جي بي دوني؟ دي في الاس جي بي دي نحكي في الاس جي بي معناها في السيمستر هذه مش نستحقوا لهم ولا؟ نو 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 بالنسبه معناتها بالنسبه للنيفو اكسترن هذاك من الماكيت وكل شيء بيتيتر انتم نورمالمون تقراو ما نعرفش كونسيبسيون تخدموا لي زانترفاس بالفي بي ولا عندكمش حاجه كيما هكا ممكن تنجموا تحضروا دي زانترفاس انسي دو سويت في ماتير اخرى. ما بالنسبه لي اني ماكش بونكمش باش تستحقوهم فهمت. النيفو لوجيك هذاك ماناش باش نخدموه خاطر احنا شو معناتها اس جي بي دي معناتها باش نخدم على اس جي بي دي مثلا لوراكل. انتم لهنا بار اكزومبل ماناش باش نخدموا ماناش معناتها باش نحكوا على الاوراكل صحيح وكل شيء اما ماناش باش نخدموا دي تي بي على الاوراكل كومون اكسبلواتي ونخدموا دي ريكيت ونخدموا باللونجاج اس كيو ال نو هذا كل مش باش نعملوه توا هذاك باش نشوفوه اون ديزيام اني فهمتني وي تو سامبلومون معناتها بالنسبه للجي بي دي توا ما كنتش باش تشوفوا فيه حتى شيء احنا باش نخدموا على لي باز دو دوني. مدام نتعلموا البيراتيف تعلموا شنو بيراتيف مدام وي مدام معناها جروسو مودو في الاس جي بي دي نيفو اكسترن هو الفيو نتاع الانترفاس جي يو اي والنيفو لوجيك هو ال دي دي والام دي والسي دي ونيفو فيزيك هما كومون لي انفورماسيون فون تيتر ستوكي في فيزيكمون معناتها كوتي ميموار وكل الحاجات هذيك فهمت اي وي واو Donc, un SGBD, c'est l'intermédiaire entre les utilisateurs ou les fichiers physiques. Donc, la gestion des données avec une représentation intuitive simple sous forme de table, par exemple. خاطر احنا قلنا لهنا راهو الموديل دي دوني يفرق. مثلا اني كان نستعمل في SGBD relationnel كيما لوراكل par exemple ولا SQL Plus. Donc, في الوقت هذاك الموديل دي دوني بتاعي باش يكون سي ان موديل دو دوني ريلاسيونيل. اما احنا نجمو نلقو دوطخ موديل دو دوني كيما الموديل دو دوني اوبجي فهمتوني. احنا لهنا باش نخدمو بالموديل دو دوني ريلاسيونيل معناتها عندي في الموديل لوجيك نلقى النوسيون دو ريلاسيون. باهي لا مانيبيلاسيون دو دوني اون بي انسيري هذا كنت نحكي لكم فيه comment manipuler les données. Il y a une série, il y a une modifier de données. Les structures sont modifiées le programme qui manipule la base de données. Mais بالنسبة للبروجرام اللي قاعد يمانيبيلي في الباز دو دوني مش باش تعمل شانجمون. انت باش تعمل انتريغاسيون للباز دو دوني. الانتريغاسيون تاعي هذه كيفاش باش تكون؟ يا اما en insertion والا en modification de données. et de structure de données. معناتها التابل بتاعك كيفاش باش تكون نجم نقص اني كولون في التابل. فهمتوني هذيك شنو المانيبيلاسيون لهنا كالعاده راهو سي مانيبيلاسيون اللي احنا ديجا ماناش باش نشوفوه. باهي لهنا ليماج جوست هذه لوجيك وهذه ليماج فيزيك. Donc en fin de compte la GBD qu'est-ce qu'elle va assurer? Elle va assurer les fonctionnalités suivantes. يعطيني description des données et leur recherche et mise à jour. بالطبيعه باش يكونوا les données sont non redondantes. شنو معناتها دوني نون ريدوندونت؟ ما تعاودش معناه ما عنديش دي ريبيتيشن. وي سي افان ديفيتي لي بروبليم لور دي ميز ا جور. معناتها اني وقت اللي باش نعمل دوني جو في ميتر ا جور ان دوني ما نبقاش في بروبليم كونفلي. الدوني هذيك سي كيف كيف باغ اكزومبل انهي منهم باش نعمل لهم ميز ا جور. باهي لا سيغوريتي كي نقول حاجه سيغ شنو معناتها؟ certaines هاي كي نقول السيستم هذا الجي assure la sécurité. Il doit vérifier les droits d'accès des utilisateurs. معناتها اني en fin de compte عندي بليزيور في الابليكاسيون تاعي نجم في مثلا جيستيون تاع نحكيو لوزيم باغ اكزومبل. لوزيم شنو فيها دي ستوديون فيها دي انسينيون وعندي لي ماتيير انسينيي عندي ما نعرفش لي سال انسي دو سويت هاك الريبارتيسيون des enseignants sur les matières ou les étudiants ainsi de suite. هيك يلزم تكون عندي سيريتي. مثلا l'enseignant يدخل بالكود enseignant
l'étudiant يدخل بالكود étudiant يلزم معناتها les droits d'accès des utilisateurs يكون bien vérifié معناتها je suis sûr من السيستم اللي قاعد نصنع فيه. السيكوريتي bien sûr نعرفوها الناس الكل elle sauvegarde de restauration de données limiter les erreurs de saisie et de manipulation. كي نقول intégrité de données sécurité فيها la confidentialité. اي ومي الانتيغريتي شنو مثلا ريت الانتيغريتي كي نجي اني نديفيني كي نقول لكم مثلا ان بيرسون عنده ماتريكول اونيك ولا عنده ايدونتيفيون اونيك فهمت هاك ليدونتيفيون اونيك هذاك الفا جيري الانتيغريتي تاع الكونترانت تاع سيتي اون كونترانت انتيغريتي معناتها هذيك راهو ما نجمش اني باغ اكزومبل في التابل بتاعي حطيت ماتريكول بتاع اون بيرسون معناتها نيميرو تاع اون بيرسون ما نجمش نلقاه اون اوتر فوا فهمتني كيما نيميرو دي سينيك لي بريمير يتسمى. وي سي سا كيما حطينا لهنا اكزومبل لاج دون بيرسون اي سوبيريور ا زيرو هذه مثلا هذه سيتي اون كونترانت دانتيغريتي معناتها ما تنجمش انت تحط لاج بتاع البيرسون هذه اون اوتر كونترانت دانتيغريتي اما جوست بور لا فيريفيكاسيون دو فالور. وي سي لو دومين دو فالور معناتها ما ثماش بيرسون حتى في الجون مدام اقل من زيرو. وي سي سا جونغ فامي لازم يكون اي هيك شنو معناتها الانتيغريتي معناتها كي نقول اني انتيغريتي كونترانت دانتيغريتي معناتها سيتي كونترانت اللي هي لازمها تكون لوجيك. مثلا عندي كونترانت دو كلي بريمير معناتها راهو مثلا كيما في البيرسون نيميرو سين ما لازموش يتعاودوا بليزيور فوا هو il va interdit بطبيعته هو السيستم دو جيستيون دو باز دو دوني il va interdit انك تعاود نفس الكلي بريمير ما ينجمش يتعاود تحط مره واحده معناتها une fois انت je vais insérer une personne d'un identifiant existe déjà يقول لك on ne peut pas l'insérer. Ben, concurrence intégrité. نعم Intégrité de données, de domaine, de valeur. هكا قرينا مع منور احنا. مادام معناها كيما النيميرو د كارت ديدونتيتي معناها كي تدخلوا يلزم حاجه واحده. وي وي سي سا هذاك هو اللي كنا نحكيو فيه معناتها اني اون فوا عندي ان انسومبل دي بيرسون هاك الانسومبل دي بيرسون هذاك كيفاش حتى نتوما لي ستوديون معناتها كي يجي عندكم كلي بريمير اللي هو مثلا نيميرو سي كي تجي تشوف انت الليسته الكل ما تلقاش نيميرو سي معاود بليزيور فوا تلقاه مره واحده اون فوا سايي انسيريت واحد بالنيميرو سي هذاك ما تنجمش تعاود تنسيري ان اوتر. باهي كونكورونس داكسي شنو معناتها؟ فسرتها راه traitement de droit d'accès. Assurer l'accès de plusieurs utilisateurs. l'accès aux données par plusieurs utilisateurs معناتها نفس الدوني تنجم تكون accédée par plusieurs utilisateurs في الوقت هذاك يلزم دي تكنيك comment assurer ce conflit ou ces accès. Pour le partage de données, il s'agit de permettre à plusieurs utilisateurs d'accéder aux mêmes données au même moment. Il s'agit alors de pouvoir permettre à deux ou plus utilisateurs de modifier la même donnée ou assurer un résultat d'interrogation cohérent pour un utilisateur consultant une table pendant qu'un autre la modifie. معناتها لهنا رانا نستعملوا دي تكنيك والا دي بروتوكول de concurrence pour voir ولا pour gérer les conflits entre les utilisateurs. لهنا زاد لي بروتوكول دو كونترول دو كونكورونس زاد رانا ما نمشيش ندخلوا فيه معناتها ريتو احنا في السيمستر هذيا جوست رانا باش نعملوا كونسيبسيون دي باز دو دوني معناتها اني نعطيك كاي دي شارج ولا نعطيك ديسكريبسيون دون ابليكاسيون ماك الديسكريبسيون هذيك تخرج لي لي موديل انتيتي اسوسياسيون اللي عندي هو اني سي لي موديل كونسيبتيال وماك الموديل كونسيبتيال هذاك نتعدى للموديل لوجيك بالطبيعه احنا باش نخدموا على الموديل دي دوني ريلاسيونيل دونك الموديل بتاعي باش يكون ريلاسيونيل من الموديل ريلاسيونيل كيفاش باش نتعدى الباساج من الكونسيبتيال للريلاسيونيل يتعدى en utilisant des règles de passage
اللي ريغل دي باساج هذوما سي سون دي ريغل دي باساج اكزيست معناتها بيان ديتيرميني. احنا باش نعطيكم لي ريغل دي باساج كان انت عملت الموديل كونسيبتويل معناتها لي فور اللي باش تعملوا هو كومون donner un modèle conceptuel à partir d'un cahier des charges. عندك cahier des charges كيفاش انت باش تعطيني الموديل كونسيبتويل. كان خرجت الموديل كونسيبتويل بالنسبه للموديل لوجيك هو سي لا traduction ولا لا transformation d'un modèle conceptuel vers le modèle logique en appliquant quelques règles واللي هما ديجا موجودين لي ريغل معناتها مش باش انت باش تطلعهم. فهمتني؟ معناتها لي فور الكل باش يصير في البارتي كونسيبسيون المره الاولى سي الموديل كونسيبتويل كومون معناتها ديتيرميني لي زونتيتي و لي اسوسياسيون ا بارتير دون ديسكريبسيون دان كايي دي شارج ولا ا بارتير دون ديسكريبسيون دان ابليكاسيون انسي دو سويت. باهي دونك البارتي هذه اس جي بي دي جوست باش تاخذوا فكره انتوما شنو معناتها اس جي بي دي من الاول. شنو معناتها اس جي بي دي شنو لي فونكسيوناليتي اللي يعملهم السيستم دي جيستيون دي باز دي دوني انسي دو سويت. مي احنا اون فا كونسونطري tout simplement sur la construction d'une base de données. المانيبيولاسيون تاع الباز دي دوني رانا ماناش باش نخدموه جوست لا كونسيبسيون دون باز دي دوني. معناتها نحضر الموديل كونسيبتويل الموديل كونسيبتويل نتعدى الموديل لوجيك. الموديل لوجيك هذا باش يكون transformation modèle conceptuel en utilisant un ensemble de règles. بعد ما كملت الموديل لوجيك بتاعي جي في فيريفيي. هيك علاش قلت لكم اني بتاتخ باش نتعدى بالطبيعه الموديل فيزيك هذاك اللي فاهمين فيه. قلت لكم بالطبيعه نجموا ان شاء الله نخلطوا ونقراو النورماليزاسيون. علاش اون فوا عندي ريدوندونس خاطر اني انت بالطبيعه باش تعمل كونسيبتواليزاسيون باش تحاول دي تيل سورت افيك موان دو ريدوندونس. النورماليزاسيون شنو هما سي سون دي ريغل pour éviter la redondance. ومن بعد هذه البارتي الأولانية الكل en deuxième semestre إن شاء الله en deuxième année لا نشوفوا المانيبيولاسيون والإكسبلواتاسيون d'une base de données. باهي توا باش ندخلوا في الكونسيبسيون معناتها هذا اللي هو خدمتنا بيان سور معناتها فهمتوني. الاخر جوست سوليسيون دو كور باش انتم تفهموا البرانسيب شنو هو اس جي بي دي شنو هو باز دو دوني لي فونكسيوناليتي اسوري باغ ان جي بي دي انسي دو سويت. باهي شكون يعطيني انا جي بي دي؟ اكسس بيان شنو ياخذ؟ اوراق SQL plus oui c'est ça. باهي دونك لهنا هاهم لي زيتاب هذوما اللي كنت نحكي فيهم. معناتها الكونسيبسيون دي باز دي دوني elle passe par 3 étapes. الاولانيه هذيك سي لا ديسكريبسيون. شنو معناتها الديسكريبسيون؟ معناتها عندي كاي دي شارج ولا عندي دي دوكومون ماك الدوكومون هذاك باش نخدم الكونسيبسيون تاعي. دونك سي ديسكريبسيون دي بيزوان فيا ان كاي دي شارج. معناتها اني كي نعطيك الكاي دي شارج دونك الفو déterminer les besoins fonctionnels تاع السيستم à concevoir. Mais quand خديت الديسكريبسيون تاعك à partir de cette description on va définir le modèle conceptuel. لهنا le modèle le plus utilisé هو الموديل entité association. هالبارتي كونسيبسيون هذه الموديل كونسيبتويل هذه اللي indépendant du modèle de données. كي نقول موديل دو دوني معناتها اسكو سي ان موديل دو دوني ريلاسيونيل موديل دو دوني اوبجي انسي دو سويت. معناتها الي انديبوندون دو موديل دو دوني بي اوسي الي انديبوندون دي اس جي بي دي. اسكو اني قاعده نستعمل في اس جي بي دي ريلاسيونيل نستعمل في اس جي بي دي اوبجي كيك سوا الاس جي بي دي نستعمل فيه ما يهمنيش. الكونسيبسيون تاعي تصير بالطريقه هذه لان جيست الحاجه الوحيده اني باش نستعمل موديل انتيتي اسوسياسيون. بالطبيعه باش نشوفوا شنو هو معناتها موديل انتيتي اسوسياسيون هو الشابيتر اللي بعد البارتي انترودكتيف هذه الكل. باهي لهنا جست عطيتكم فكره شنو معناتها موديل انتيتي اسوسياسيون. باغ اكزومبل خذيت اني لهنا ميديسان و باسيون لان نحكي في الدومين دي ميديسين. عندي الميديسان والباسيون وعندي لنا لاسوسياسيون كونسيلت. الميديسان البي كونسلتي بلوزيور باسيون هكا ولا. Donc, l'association الموجودة ما بين médecin و patient هي l'association consultation. هذاك شو معناتها entité association. الميديسان والباسيون ce sont des entités والconsultation هذيك هي الريلاسيون ما بين l'entité médecin و l'entité patient.
سي هذا هو كلير. الموديل. هذاك شو معناتها موديل انتيتي اسوسياسيون؟ معناتها يلزمني اني جو في ديجاجي لي زونتيتي يوتيليزي في الكايو دي شارج بتاعي ولا في البيزوان فونكسيونيل، ونشوف شنو لي ريلاسيون انتر لي ديفيرون انتيتي، ديفيرونت انتيتي، فهمتوني؟ بالطبيعه عندي كارديناليتي، عندي ديغري. شنو مسيو؟ relation plusieurs à plusieurs عملنا تابل أخرى اللي هي هذاك اللوجيك يا ماديموزيل. انت قاعده تو تحكي على الباساج، كي نلقى اني الريجل فيه ان او بليزيور راهي لاسوسياسيون باش تولي لي تابل هكا ولا؟ في مدى هذاك سي لا موديل لوجيك، معناتها كيفاش باش يصير الباساج. هيكم لي ريجل اللي نحكي لكم عليها. اني تو جو سيبوز اللي الناس الكل ما تعرف حتى شيء على الباز دي دوني، فهمتوني؟ معناتها اني موديل كونسيبتيي اللي هو موديل انتيتي اسوسياسيون ابارتيغ دان كاي دي شارج. هاك الكاي دي شارج هذيك لي ديسكريبسيون اللي موجودين فيها باش نحاول نطلع الموديل انتيتي اسوسياسيون اللي هو الموديل كونسيبتيي. الموديل كونسيبتيال هذا يلزم هو ديجا اللي انديبوندون دي موديل دو دوني و انديبوندون دي اس جي بي دي. دونك شنو عندي في الموديل انتيتي اسوسياسيون؟ هو ان انسومبل دونتيتي و ان انسومبل داسوسياسيون. كي نقول انسومبل داسوسياسيون هما لي ريلاسيون انتر لي زونتيتي. مثلا كيما احنا في الدومين دي ميديسين عندي النوسيون دي ميديسان، عندي النوسيون دي باسيون. هذوما اللي هما دي زاكتور بالنسبه لي اني، هذوما يمثلوا لي زونتيتي بتاعي ميديسان و باسيون. شنو هو الريلاسيون بيناتهم؟ هو الكونسلتاسيون. دونك هذيك اسم لاسوسياسيون تاعي، لأن ما حكيتش على الكارديناليتي، جيست عطيت النوسيون اون جينيرال. باهي انه فوا كملت حضرت الموديل كونسيبتيال بتاعي وعطيتكم ريجل، حطيت لي ديغري ما بين لي زاسوسياسيون انسي دو سويت. وقتها باش نتعدى للموديل لوجيك. كي نقول الموديل لوجيك il dépend du modèle de données و indépendant du SGBD. معناتها وقت اللي نحضر الموديل لوجيك بتاعي احنا في الكاب تاعنا باش نشوفوا كان لي موديل ريلاسيونيل، معناتها اوتوماتيكمون الموديل لوجيك بتاعي في ان انسومبل دو ريلاسيون. في الوقت هذا جست نستعمل ترانسفورماسيون دي موديل كونسيبتيال فيغ لو موديل لوجيك ان ابليكو ان انسومبل دي ريغل. كما قالت صاحبتكم بكري عندي ان ايتوال و ان ايتوال من دي كوتي، دونك هاك لاسوسياسيون هذيك راهي باش تولي لي تابل والا ريلاسيون في الموديل لوجيك. فهمتوني؟ هذوما ديجا باش نشوفوهم ريغل با ريغل. جست انت توا شد لي موديل كونسيبتيال اللي انديبوندون دي موديل دي دوني و انديبوندون دي اس جي بي دي، وراني باش نستعمل الموديل انتيتي اسوسياسيون. في الموديل لوجيك il dépend du modèle de données، واحنا في الكاب تاعنا باش نخدموا كان بالموديل ريلاسيونيل واللي انديبوندون اوسي دي اس جي بي دي. وكيفاش نطلع الموديل لوجيك؟ هو ترانسفورماسيون دو موديل كونسيبتيال فيغ لو موديل لوجيك ان يوتيليزون ان انسومبل دي ريغل. وبالنسبه اخر ايتاب في الكونسيبسيون دي لا باز دو دوني هو الموديل فيزيك. الموديل فيزيك هي الريبريزونطاسيون ولا لورغانيزاسيون فيزيك دي دوني، ستركتور دو ستوكاج انسي دو سويت. لهنا الموديل فيزيك دونك الفا ديبون دي موديل دي دوني و دي اس جي بي دي. انت ولا جي بي دي تخدم فيه الريبريزونطاسيون فيزيك ولا ستركتور دو ستوكاج. هنا il dépend de du modèle de données ou des SGBD. C'est clair البارتي هذه هذوما لي زيتاب دي لا كونستركسيون دون باز دو دوني. راهو في اي حاجه باش تمشي لها، معناتها اي حاجه باش تمشي لها تكمل تغوازون بعد باش تعدي كونكور ولا شنو ينجم اول سؤال يقول لك شنو لي زيتاب دي كونستركسيون دون باز دو دوني. معناتها راهو مش نقراو جيت باش نعديو اكزامان وكهو، نو نقراو باش نطبقوا باش نحسنوا من رواحنا وباش نحاولوا ديما ان تكون لافورماسيون عندنا، مش هكا سي بون كبتيتها وكهو. وي مادام ريبريزونطاسيون فيزيك كما نقراوها بكم فوا عملناها معناتها دو تابل ونحطوا لي ريلاسيون من بيناتهم، كان فما كلي اترونجير ولا لا هذاك لوجيك باهي هذاك اللوجيك. اما الفيزيك كيفاش تولي تخدم باس جي بي دي، مثلا باش تخدم بالاوراكل، فهمتني؟ كومون باش تخدم بالاوراكل، كيفاش اني باش نزيد دي زانفورماسيون في الباز بتاعي، معناتها باش نستعمل لي لونغاج اس كيو ال هنا في الفيزيك.
اما دي لونجاج هذا مش باش نقراوه السنة لونغاج اسكيول. لا كان العام الجاي ان شاء الله في الدوزيام اني ان شاء الله الناس الكل نلقاوكم في الدوزيام اني ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. باهي دونك جو في باسي لوتر ديابوزيتيف. دونك لهنا جي ريكابيتوليت الشيما اللي كنا عاملينها باش فسرت ايتاب بار ايتاب. معناها هيك علاش قلت لكم راهو ما تستحقوش حتى بالنسبه للانريجسترمون راهو ما تستحقوهاش. اون فوا تبعت وديجا تلقاه ديتايي الكل. ليتاب 1 سي لاناليز دي بيزوان هيك نحكيو عليه كايو دي شارج. ليتاب 2 سي ليلابوراسيون دي شيما كونسيبتيال اللي هنا باش نستعملوا موديل انتيتي اسوسياسيون. L'étape 3, c'est la conception des schémas logiques ou affinement des schémas logiques. معناتها انت الباساج ولا transformation من modèle conceptuel vers le modèle logique en utilisant un ensemble de règles اللي هنا نحكي على الموديل دو دوني ريلاسيونيل خاطر احنا باش نخدموا كان الريلاسيونيل. كي نقول افينمون نحكي لهنا في الافينمون راني نحكي على حكايه معناتها الريدوندونس راني باش نستعمل النورماليزاسيون معناتها اون كا او الباز دو دوني بتاعي ماهيش بيان نورماليزي دونك راني باش نمشي نستعمل لي ريغل دو نورماليزاسيون. وليتاب 4 هو لابوراسيون دي شيما فيزيك وقت اللي باش نخدم ريالمون افيك ان جي بي دي مثلا باش نخدم بالاوراكل. انا كي باش نخدم بالاوراكل دونك كومون جو في كريي لي تابل بتاعي وكومون جو في انسيري دي ليني ولا دي تيبل دون لي تابل وكومون انتوريجي الباز دو دوني بتاعي في الوقت هذا. دونك باش نستحق معناتها شنو هو الجي بي دي باش نستعملو اكزاكتومون ونستحق اللونغاج باش اللونغاج دو ريكيت اللي هي الاس كيو اي ainsi de suite. هذوما لي زيتاب اللي كنا نحكيو فيهم. احنا كنا عملنا لهم شيما لهنا حبينا نديتايو باش نولو نحكيو ايتاب بار ايتاب. analyse des besoins, comprendre les besoins et modéliser les domaines de l'application, étudier les problèmes des utilisateurs, classer les données en DCG homogènes et établir les associations entre ces parties. كما قلت لكم بكري par exemple تدخل في سيت ليزيم ainsi de suite. لي سوجي بتاعي باش يكون étudiant enseignant سال ماتيير اكسيتيرا. هذاك شنو معناتها كايو دي شارج شنو معناتها اناليز دي بيزوان باش تشوف انت كايو دي شارج بتاعك تشوف شنو عندكم نعرفش شكون لي زاكتور بتاعك اللي عندنا احنا باش يولوا دي زونتيتي مثلا كيما لنا عندنا انسينيون عندنا étudiant انسي دو سويت ونشوف شنو لي ريلاسيون ما بين لي زونتيتي اللي عندي. هذاك الاناليز دي بيزوان اللي احنا نكتبوه تكستيلمون. كيفاش باش نتعدوه للشيما كونسيبتيال نعمل لهنا قلنا باش نستعمل موديل انتيتي اسوسياسيون. كالعاده اعطيتكم لنا كيما اعطيتكم الكا بكري بتاع ميديسان باسيون لنا اعطيتكم الكا بتاع انسينيون étudiant. elle peut donner un cours ولا un ensemble de cours ainsi de suite. بتبع l'enseignant l'association بتاعي هي دوني كور ولي زونتيتي بتاعي لهنا هما شنو enseignant étudiant. فاهمين معناتها شنو معناتها اناليز دي بيزوان وشنو معناتها موديل كونسيبتيال. اي مادام في الاكزامبل هذا لي زونتيتي هما لي زونسينيون اي لي ستوديون كهو. لا بالطبيعه خديت كا بارتيكولي. لا حتى الماتير تنجم تكون انتيتي السال تنجم تكون انتيتي فهمتني. احنا جوست خدينا ان اكزامبل وكهو. باهي La conception des schémas logiques, c'est la transformation des schémas entité association en schéma logique. لهنا كي قلنا schéma logique ريتو كي زدناها